دعوتك يا رب أن نلتقي تحت عرشك سجدا بصحبة الأحبة، فذاك المبتغى. فهناك في الجنة شجرة ظلها طويل المدى، أسألك يا رب أن أمشي تحتها برفقتهم وألا تضيع أعمالنا سدى. اللهم أنت الواهب لا سواك، والمعطي لمن دعاك. اجعل كل أيامنا في حسن عبادتك، وارزقنا من خير الدنيا ونعيم الآخرة. دعوتك يا رب أن نلتقي تحت عرشك سجدا بصحبة الأحبة، فذاك المبتغى. فهناك في الجنة شجرة ظلها طويل المدى، أسألك يا رب أن أمشي تحتها برفقتهم وألا تضيع أعمالنا سدى.